On a une plateforme, une application web qui s'appelle Nova pour la gestion scolaire et pédagogique et évaluation de performance. À de l'application, tu as tout ce qui est gestion des absences, les emplois du temps, cahier journal, les rapports disciplinaires, la messagerie entre les enseignants, les parents, les étudiants et l'administration. Donc, une école virtuelle. جمعناها كلها وحطيناها في الويب. احنا les premiers في le Maroc, même في le monde, je peux dire, à l'exception de la Chine, اللي درنا le contrôle de présence et de l'absence par les pointeuses biométriques. Ça veut dire c'est le plus nécessaire ان الحارس العام ولا الاستاذ يدير لابيل وسط القسم. هي كاينه هاد لا بوسيبيليتي في لابليكاسيون ولكن تقدروا تكون اللي بغى يدير هاد لا بوسيبيليتي واحده اخرى ديال لومبرانت ديجيتال يقدر تانستالي ليكول واحد الديفايس واحد لاباراي ديال بوانتوز بيوميتريك في لا كلاس تيجي ليليف تيدير لومبرانت ديجيتال ديالو في لاباراي هي كتقرا لومبرانت ديجيتال ديالو وكتكونيكتا مع لابليكاسيون كتعرف هاد ليليف في هاد لو طون تي اللي دار فيه سبعو واش قاري ولا ما قاريش. الا كان قاري كتشد لو طون اللي دار فيها هو لومبرانت ديجيتال وكتحسب واش جا في الوقت ولا جا معطل ولا الا ما كانش لومبرانت ديجيتال راه بيان سور كان غايب وكيمشي ان اس ام اس اي دي زيميل عند لي بارون ديالو كيعلموه بلا سيتوياسيون. لا ميم شوز pour les enseignants. هما كندير لهم لو كونترول دو بريزونس اي دابسونس فيا دي بوينتوز بيوميتريك. لي enseignants تيدخلوا كيدير صبعو في لا بوينتوز ولا كيدير دي كارت بحال ماشي اللي ما باغيش يعطي لومبرانت ديجيتال ديالو كيدير لا كارت تيدير لا كارت وكتكونيكتا بيان سور لاباراي افيك لابليكاسيون وكنعرفوا هاد لونسينيون هذا معاش دخل معاش خرج وكنحسبوا ليه حتى بور لي زيكول ولا لي زونيفرسيتي اللي عندهم دي زونسينيون فاكاتير تحسب لهم اكزاكتومون شحال خدموا ديال الوقت باش كتعطيه تعرفوا اكزاكتومون شحال خدم بالاكيورسي بالاكزاكتيتود. درنا اوسي لو كونترول ديال ولا لو سويفي ديال لي اوتوبوس سكولير فيا دي جي بي اس. يعني في الادمينستراسيون تقدر يكون الادمينستراتور ما كاينش في ليكول وهذا هو لوبجيكتيف اصلا ديال لابليكاسيون دو نوفا بانه تكون ما تبقاش مقتصره على لا جيستيون مقتصره على القسم او على المدرسه انك تكون في المدرسه. لي ديريكتور ديال لي زيكول ولا ميم لي بارون يقدروا انهم يديروا لو سويفي ديال السيرور ديال التعليم اترافير لور تليفون موبيل ولا لي تابليت ولا لي زورديناتور ديالهم. يقدروا يشوفوا ولادهم واش حاضرين واش ما حاضرينش كيفاش غادي السيرور ديال التعليم. اي لا ميم شوز كما قلنا سابليك بور لي زوتوبيس سكولير. يعني تقدر ليكول انها تشوف كل بوس سور الماب في الخريطه فين كاين البوس شحال كونسوما ديال الغازوال لا فيتاس باش كيمشي داك لي ليفوش كاين في داك البوس وداك البوس فين كاين اكزاكتومون من تيقرب البوس عند لو بارون توصل لي نوتيفيكاسيون عنده تقول لي فوالا راه ولدك بقات ليه 5 مينوت ولا 3 مينوت باش انه يوصل ولا راه البوس بقى ليه وقته خرج تسناه في الباب باش انه ياخذوا لي بوس سكولير ايتترا. هادو بور لي زونوفاسيون اللي درنا افون كوفيد 19. منين جات كوفيد 19 انا وليكيب ديالي كي سو كومبوز دو مسيو يونس فرحات ومدام خديجه مرابط قلنا بانه في هذا الطرف الصعيب اللي كدوز منه البلاد ومنه العالم كامل خصنا نديروا شي انوفاسيون باش اننا نقدروا ننفعوا البلاد وننفعوا القطاع ديال التعليم بيسكو حنا اصلا لينوفاسيون ديالنا توجور كتكون في هذا الدومين اللي هو ديال ليدوكاسيون. الوغ قلنا غادي نديروا لي زابيل كونفيرونس باسكو كلشي واقف عليهم وكما شفنا في بزاف ديال لي بلاتفورم بلا ما نذكروا الاسماء اللي فيهم دي بروبليم كيتبيراتا واتسيتيرا. حنا درنا اون بلاتفورم اللي كتكون انتيغري عند ليكول اللي سيكوريزي وكدير كتسيمولي واحد ليكول اللي هي فيرتوال او لا اون كلاس اللي هي فيرتوال كيجي لونسينيون تيدير لو كور ديالو au sein de l'application, tu invites soit les élèves individuellement ou là qui invitent tout un cycle ou là toute une classe ou là des classes ou qui يوصلوا des emails ou des SMS عند les parents باللي راه voilà une conférence aura lieu لنا واحد 5 دقائق ولا اللي خصو ولدك يحضر لها. الوغ تيحضروا لي زيليف كتبدا لا كونفيرونس لونسينيون بيان سور عنده الحق باش انه يقطع لي ميكرو لي كاميرا على لي زيليف وانه يهضر هو بوحدو باش ما تكونش ديك الشوشاره اللي تنعرفوا في القسم تكون عندنا حتى في الفيرتوال. وملي شي اليف تيبغي يدير شي تدخل ولا عنده شي كيسيون ولا شي حاجه يوسفي انه يبرك على واحد يستعمل لوبسيون اللي كاينه في لابليكاسيون اللي هي واحد البوطون ديال لوفي لا مان
ولا ريز هاند تيبرك عليها كتوصل واحد لا نوتيفيكاسيون عند لونسينيون في البلاتفورم ديالو عنده في اوسان ديال لا كونفيرونس باللي ليليف الفلاني ولا ليتيديون الفلاني راه عنده بغى يهضر ولا بغى يطرح شي سؤال عنده شي تدخل وتي اكتيفي لو ميكرو ديالو تيهضر ليليف ولا ليتيديون كيتصنت ليه تيسالي تيقطع عليه الميكرو وتيكمل هو الشرح ديالو وعنده اسباس ديال لو تشات انستونتاني لي ميساج انستونتاني سور بلاس وواحد لانترفاس ولا اون زون ديال لو بارطاج ديال الدوكيومون pour les devoirs ولا لي كومبليمون ايتترا كما يقدر لونسينيون انه يبارطاجي ليكرون ديال الاورديناتور ديالو مع لي زيتيديون باش باغ اكزومبل عنده شي غراف بغا يوريه ليهم شي سيمولاسيون سور ماتلاب ولا ايتترا بغا يوريها ليهم يلسيفي انه بلا ما يصورها اون ايماج سيرتو الا كانت تحتاج انها تكون ديناميك يحتاج انه يصورها وعادي يحطها لهم ولا يلسيفي انه يدير بارطاجي ليكرون هما كيشوفوا ليكرون ديالو كاملين وكيشرح لهم سور بلاص هنا كتكون الانتراكتيفيتي وتيكون داكشي بلو افيكاس وكاينه حتى لوبسيون دو لو بارطاج ديال لي فيديو يقدر ان اونسينيون بلاصه الكاميرا ديالو تيردها فيديو باش يبارطاجي شي حاجه سور يوتيوب ولا باش لي زيتيديون يشوفوها ابري تيقطع وتيكمل لا كونفيرونس ديالو عاديه وصان ديال لا او كور ديال لا كونفيرونس يكون دي ستاتستيك كيشوف لونسينيون كل ايتيديون شحال هضر ديال الوقت شكون اللي هضر شكون اللي ما هضرش باش هو تيعرف لمن غيعطي لا بارول ولا كنعطيها لشي واحد ما بقاش يعطيه لا بارول هو ديما يعطيها لواحد اخر يعطيه فرصه لواحدين اخرين وفي لا فان ديال لا كونفيرونس تيطلعوا لي ستاتستيك ديال شكون هما لي زيليف اللي غيبوا شكون هما اللي حضروا وكيوصل بيان سور دي اس ام اس دي ايميل عند لي بارون اللي بغيت نضيف هو ان نوفا هي سي اون ابليكاسيون اللي صالحه من البريسكولير حتى الباكالوريا و لي زيكول سوبيريور وحتى لي زونيفرسيتي اي فاكولتي بغيت نضيف واحد البوان واحد اخر هو بور لي زونتربريز هو ان غادي نديروا هذا الموديول ديال لي زابيل كونفيرونس غادي نديروه حتى بور لي زونتربريز يعني يقدروا انهم يديروا دي زابيل كونفيرونس بينات لي زومبلويي ديالهم ايتترا وبغينا نزيدوا من مور هاد الجائحه ديال الكوفيد 19 لو بوين اللي هضرنا عليه في الاول ديال لا جيستيون دو بريزونس اي ابسونس بار دي بوينتوز بيوميتريك يعني جونغ لونتربريز تقدر انها نعطيو اكزومبل ديال الديريكتور ديال شي انتربريز كاين اون ديبلاسمون توجور ما كاينش سور بلاص باش يشوف شكون اللي حضر شكون اللي ما حضرش اترافير لا بلاتفورم ديالنا اون فوا يدخل شي امبلويي ولا يخرج هو يدخل من التليفون ديالو غادي يقلب اللوغ ديال شكون داخل شكون خارج غادي يبان ليه في لو طون تي شكون اللي كاين دابا شكون اللي ما كاينش ايتترا اترافير لابليكاسيون دو نوفا كتقدر انك تسونتراليزي هادشي كامل كاع هاد لي دوني ديالك تقدر تسونتراليزيهم في اون سول بلاتفورم يعني ما كتبقاش عندك اون سوتريتونس مع لونتربريز كدير لك جي بي اس بوحدها ولا كدير لك الفينجر برينت بوحدها الا كانت ولا اللي كدير لك لا جيستيون سكولير بوحدها كيتجمع لك كلشي باش حتى لي ستاتستيك ديالك تيكونوا سونتراليزي وتيكونوا عندك دي ستاتستيك لي ريزولت ديالهم تيكونوا شيروجيكال. ما تنساش تابونا في لاشين وتاكتيفي الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.